سلام البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نقدم لكم وصفه جد مميزه، وهي صابون مغربي او صابون بلدي بالحبه السوداء او حبه البركه اللي معروفه بالمنافع ديالها. قبل ما نبدا هذا الفيديو كنتمنى انكم تشتركوا في القناه ديالي الا عجبكم المحتوى ديالها طبعا، وتخليوا لي ايضا تعليقات وتساؤلات ديالكم اللي ديما كنحاول نجاوب عليها. كنحاول نجاوب على الاغلبيه، وكذلك خليوا لي دي لايك الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي. بالنسبه لهاد الوصفه ديال الصابون البلدي، كنت درت معكم الصابون البلدي بالكركم، وكنت درت معكم ايضا صابون بلدي بالحامض اللي عجب بزاف ديال السيدات، خصوصا صابون بلدي بالكركم لانه حيد بزاف ديال السيدات اللي عندهم مشاكل ديال الكلف في الجسم، وكذلك عندهم تصبغات وحروق ديال الشمس. بزاف ديال البنات اللي جربوه كنشكركم على الثقه ديالكم فيا. بالنسبه للوصفه ديال اليوم غادي نحتاجوا الحبه السوداء اللي طحنتها في الدار، شريتها وغسلتها وطحنتها، نشفتها مزيان. البنات من تكون الشمس ديروا هاد البذور ديالكم كينشفوا مزيان، عاد طحنوهم باش كيجيو ساهلين في الطحن. اغلبيه ديال البذور ديال الوصفات الطبيعيه ديالي كنطحنهم في الدار، ما عدا الحمص ولا داكشي اللي قاصح بزاف هو اللي كندي عند العطار وكنطحنو. بالنسبه للصابونه البنات، كانوا عندي بزاف ديال التساؤلات على اين نوع ديال الصابون غادي تستعملوا. في الوصفات اللي دازو كنت قلت لكم ما تستعملوش البنات صابون الكف او صابون المنجل، لانه يدم بزاف وما تيخليش الوسخ تيخرج. دونك شنو غتقدروا تستعملوا الصابون ديال الطاووس ولا صابون دو مارسي، ولا هاد الصابون هذا اللي كنستعمل دابا ديال بيرز. زوين بزاف، ولكن البنات عارفاكم ماشي كلكم لقيتيوه، يعني كاين بزاف ديال البنات اللي ما لقاوهش. مهم انا تنشريه من امازون. غادي تحتاجوا ايضا، هنايا انا استعملت زيت ديال لا فيتامين او، هذه اختياريه، ما كانتش عندكم ماشي مشكل. انا كنستعمل في الصابون البلدي ديالي في اغلبيه الاحيان كنصاوبوا بالزيت ديال اللوز اللي غنيه بالفيتامين او. نتوما تقدروا تعوضوا الزيت ديال اللوز، تقدروا تعوضوها يا اما بزيت زيتون اللي تكون فيرج ضروري، وتكون بلا ملحه ضروري. هنايا نحتاجوا كاس كبير ديال الماء، شفتوا في هذا الحجم هذا كاس كبير ديال الماء. وغادي نحتاجو كيف ما قلت لكم الحبه السوداء، يعني هاد المكونات ماشي كتار بزاف، وما درتش فيه الاعشاب لان كتعجبني انا الريحه ديال الحبه السوداء. في يعني الصابون البلدي اللي كنديرو ديال الحبه السوداء ما كنديرش معاه الاعشاب. فعلى بركه الله دابا غادي نبدا معكم الطريقه. اول حاجه كيف ما قلت لكم هذيك الحبه السوداء او حبه البركه اللي طحنتها في الدار، غادي ناخذ منها 5 ملاعق، وخديت هذيك الكاس كبير ديال الماء كيف ما شفتوا معايا بحال هكذا. البنات داكشي باش كنصاوب الوصفات الطبيعيه ديالي، يعني من دقيق الحمص، دقيق الارز، الحبه السوداء، الشاي الاخضر، هذاكشي كله درت معكم فيديو راه تلقاوه في القناه ديالي كيفاش كندير نصاوبهم غير في الدار. اغلبيه كنطحنهم غير في الدار، وان شاء الله كنوعدكم انني غادي ندير لكم بزاف ديال الوصفات ديال الصابون البلدي. واحد الريحه كتنبعث من الحبه السوداء من كتطحن رائعه جدا. داكشي علاش ما كنبغيش نزيد معها الاعشاب، لانها رائعه، واحد الريحه زوينه. صافي غادي ندير هاد المكونين اللي هو الماء وحبه البركه، غادي نديرهم فوق النار كيغليو، غير باش كيغليو، غير كيغلي صافي تنحيدهم فوق النار. هنايا على ما تيغلى ليا داك حبه البركه ديالي مع ديك الكاس كبير ديال الماء، غادي نحك هذوك الصابون. بزاف ديال البنات قالوا لي عجزنا ملي بغاو يديروا الصابون البلدي ديال الكركم، قالوا لي واش نقطعوا داك الصابون. انا كنفضل البنات انني نحكو، لان كيجي ساهل كيدوب دغيا من تتحكوه.
باغ كونطخ ملي تتقطعوه ما تيذوبش دغيا دغيا. هذاك الشيء علاش حكوه في حكاكه تكون العيون ديالها غلاضين باش يجيكم ساهل. انا هاد الصابون صراحه تيجيني ساهل، هو ديال طاووس. ما كنستعملش، ما عمرني ما استعملت بزاف بكثره ديال طاووس، اغلبيه كنستعمل هذا ولا صابون دو مارسي حتى هو يكون طبيعي. ما تستعملوش غير ديال الكف كيف ما كنأكد عليكم، باش كنأكد عليكم باش غير تكون النتيجه مضمونه. يعني انا عارفه الا درتو ديال الكف ولا ديال المنجل غادي ما غاديش يخرج لكم الوسخ اعزكم الله. صافي غادي نحك بحال هكذا هذوك الصابونات ديالي على هذا الشكل هذا. هاد الصابون اللي كان هو متوفر عندكم زوينه البنات، والصابون البلدي ديالو تيخرج الوسخ من داك الشيء زوين بزاف. بالنسبه للبنات اللي عندهم المشاكل كيف ما قلت لكم ديال الكلف وتسبغات في الجسم ديالهم والحروق ديال الشمس، ولا كتكون عندهم شي بلاصه في لو كور ديالهم، ولا المناطق الحساسه عندهم فيهم سمرار، كنصحهم انهم يديروا صابون البلدي ديال الكركم او الخرقوم البلدي اللي يطحنوا عليه يديهم عند العطار. كي فريمون عطا واحد النتائج زوينه بزاف. وانا راه عاد سالا ليا البنات راه تيبقى هاد الوصفات ديال الصابون البلدي اللي كندير لكم راه اقتصاديه في نفس الوقت، لانها كدوز الوقت البنات، كتبقى المده بحال هذا اللي درتو معكم ديال الحبه السوداء، راه تيبقى حتى ل3 اشهر لانه عاقد. صافي هنايا من بعد ما حكيت هذوك الصابونات بجوج ديالي، هنايا غير غليه، يعني غير غلا ليا داك حبه البركه مع داك الكاس الكبير ديال الماء، غادي نحيدهم فوق النار على هذا الشكل هذا. كيولي اللون ديالو اسود، واحد الرائحه رائعه. مهم انا كتعجبني الريحه ديالها، وان شاء الله غادي ندير لكم بها ماسكات، وغادي ندير لكم ايضا وصفات ديال الحبه السوداء. صافي من بعد كيف ما قلت لكم غير غلى ليا الماء، غير غليه وحده، يعني 5 ديال الدقائق ما كاملاش. صافي غادي نزيد عليها هذاك الصابون اللي حكيته على هذا الشكل هذا، ودغيا البنات حيتاش حكيتو على هذا الشكل هذا دغيا تيذوب. هانتوما تشوفوا على عينيكم دغيا كيذوب. باغ كونطخ الا قطعتوه طروفه ما غاديش يذوب ليكم. صافي هنايا من بعد ما قمت باضافه الصابون ديالي كيف ما شفتوا اللي حكيتو، دابا غادي ندير هاد الكاسرونه ديالي فوق النار. نار اللي معتدله، ما ديروش نار يعني هادئه لان ما غاديش يعقد لكم، وما ديروهاش مرتفعه باش ما يفيدش لكم. دونك معتدله، والتحريك ديما حركوا مزيان كل مره. غادي نخليوه لمده 30 دقيقه على نار معتدله. صافي وغادي نطفيو عليه ديك الساعات.
صافي هنايا من بعد ما دازت مدة 30 دقيقة كيبدا كيعقد الصابون ديالنا على هذا الشكل هذا. كنبقاو كنحركو كل مرة كيف ما قلت لكم تنخلطو مزيان في هذيك المدة ديال 30 دقيقة. صافي حيدتو من فوق النار، خليتو يبرد شي شويش على هذا الشكل هذا. في هذه المرحلة هذه عاد غادي نزيد عفوا الزيوت ديالي اللي غادي نديرها في الصابون البلدي. كيجيني واحد السؤال مهم بزاف بزاف خصوصا في الجروب فيسبوك ولا على الانستغرام، تيقولوا لي البنات واش ما كيتزيدش، يعني ما كيزيدش اللحم من كنزيدوا عليه هذوك الزيوت؟ لا البنات، راه ما كيتزيدش اللحم، لان حتى الصابون البلدي اللي كنشريو من الزنقه تي مخدوم مصاوبينو بهذاك القشور ديال الزيتون اللي كتكون حتى هي جد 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 دهنيه. فهنايا زدت عندي ملعقه ديال زيت الزيتون ديال عفوا زيت اللوز. وانتم عندكم الاختيار تزيدوا اي زيت تجميليه، زيت ارغان او زيت الزيتون او اي زيت متوفر عندكم في البيت. صافي. وغادي نزيد ايضا قطرات ديال لا فيتامين او الا كانت عندكم متوفره، ما كانتش ماشي ضروريه كنديرها غير مره 5 قطرات ماكسيموم، لان هي جد جد حتى هي دهنيه. صافي. ونخلط مزيان مزيان، وغادي تشوفوا ان الخليط ولا اكثر لمعان، كل ما كيزيد يبرد كل ما تيعقد. النصيحه اللي نعطيكم البنات وهو انكم منين تخليوه كيبرد خليوه غير شي شويش وديروه في لي بواط اللي غتحطوا فيهم، لان الا خليتيه حتى جمد راه صعيب غادي تشوفوا ان نسيتو خليته كيبرد شي ساعه نسيتو. وكان صعيب عليا انني نديرو في لابواط لان لصق ليا في الاخر. هانتوما غادي تشوفوا على عينيكم كيفاش كيجمد. هو الشكل النهائي ديال الصابون البلدي ديالي بالحبه السوداء او حبه البركه اللي عليه واحد المنافع كثيره جدا، اللي مضاده للجراثيم والالتهابات وكتحافظ على البشره وكتعالج بزاف ديال المشاكل مثل حب الشباب، لان فيها مضادات الاكسده واحماض دهنيه لعلاج ايضا الجفاف الجلد. كنتمنى انكم تجربوه ويعجبكم. وايضا كنصح السيدات اللي عندهم المشاكل ديال التصبغات والكلف يجربوا صابون البلدي ديالي ديال الكركم او الخرقوم البلدي. راه عندي الوصفه في القناه لانه رائع جدا. الى عجبتكم لا فيديو خليوا لي دي لايك وشاركوا في القناه ديالي، وكنشكركم على المشاهده.